تذكر ولو ما عدنا اي شي ينذكر. الله يا باب المدرسة شقد حلوة من كنت انتظر، حبيتك وما كنت اعرف اسمك شنو، كل اللي اعرفه عليك عيون الخضر. انا عقبك باب عاجر بالحرب ما حد يدقها، ومشهد غيابك، مشهد غيابك خرابة، وصوتي مبحوح ايش يصيح، الشوارع كلها مسكونة، وصفير وصوت ريح، والهياكل والجماجم ملحمة، والناس كل الناس ميتة ووحدي أعثر وطيح، ولو خبر منك يجيني الناس تعدل من جديد، ضوى يبين من بعيد، مطر ينزل، شمس تضحك، المشانق تنصب مرجوحة الأطفال الشهيد، الورد يطلع بالجماجم لو تجيني، وأقدم لك اعتذاري وانكساري وكل حنيني لو قلت هذا خطية وياما قلت لك. الورد يطلع بالجماجم لو تجيني، وأقدم لك اعتذاري وانكساري وكل حنيني لو قلت هذا خطية وياما قلت لك. من ندية تروح بس مو من ندية، وياما قلت لك شوفتني جناس تم من ثقل وجهك علي، أخيرا تريد تعرف بي شلون كان جفاك، كان ممدد بسدية وهل من حالتي ملوا عدل وتعاملوا عد راسي ويدفان، وعلى الفاتحة اتفقوا كل ذني ولا فرقاك، أنا ما ردت أموت يلك. أنا دين النوارس والهدوم البيض، أنا دين النوارس والهدوم البيض، قسى وياي قلبك يا ترف كله، ويا خدك كنت ابوسه منين اجيب انطين، من يغلط شحط بوسته ترد، اشبعك وادرع عزة نفسي راح تجوع، اجيتك والكرامة تقود بالفشلة، حي الذلة ما مريت بي فد يوم، ابشرك بيت خلافك اندله، الجاس انا شفتي بس اسمك ودخان، شابع من غيابك بالاكل شله، حي الذلة ما مريت بي فد يوم، ابشرك بيت خلافك اندله، الجاس انا شفتي بس اسمك ودخان، شابع من غيابك بالاكل شله، اللي يقول لي شلونك يدفعني كفارات، اللي يقول لي شلونك يدفعني كفارات، وانا شلون حالي ايش راح اسولف له، انا شيبة واحطن وين كلها صغار، انا ورده بوقت بي شاخه السلة، اللي يقول لي شلونك يدفعني كفارات، اللي يقول لي شلونك يدفعني كفارات، وانا شلوني وش راح اسولف له، انا شيبة واحطن وين كلها صغار، انا ورده بوقت بي شاخه السلة، بعدني صغير انا ايش جابني على الشيب، خلص وقت المراية وميلة القذله، ملامح بلد صارت بي من فرقاك، بعدني صغير انا ايش جابني على الشيب، خلص وقت المراية وميلة القذله، ملامح بلد صارت بي من فرقاك، همومي من البعد تنشاف لك تله، وقلبي واحتلالك والدمع نهرين، بعد عوزك علم وتصير لك دولة. هن هواي بس حاسبهن شوية، يطيح لك يا المطيح السما علي، أنا لو ما فراقك ما نمت زعلان، ولا ذبلة خدود القبل وردية، ولك أنا تمنيت ما مخلوق، هاي الدنيا ما تسوى، مجبور وعشت قوة، بس ببطن أمي ما كنت مجروح، ذنيك ال9 أشهر صدق حلوة، سألوا ذنيك ال9 أشهر صدق حلوة، سألوا عن شباب الراحة مسراويتهم كتفي، لو جناز لو حمال ولا حلوة تجي بصفي، خذوا مني وطن خذوا مني، سألوا عن شباب الراحة مسراويتهم كتفي، لو جناز لو حمال ولا حلوة تجي بصفي، خذوا مني وطن بجاني حد ما راح، بحيث اضحك قمت لما خذوا ولفي، وخذوا منا اصدقاء هواي، خذوا منا اصدقاء، خذوا منا اصدقاء هواي، منو المسؤول؟ ولك يا قلب ربعك وين، شو ياهو تذكر الله يرحمه تقول، ما حظل عدل بيهم ولو حتى انا مت هواي.